وكت يا دنياي، خلى الشمر يحكي وياي، انا العقيلة بنت حيدر، انا العقيلة من طاح اخويا العباس فرجة صرت بين الناس، انا العقيلة بنت حيدر، انا العقيلة ثامن عجيبة زينب غريبة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. شلونكم حبايبي؟ إن شاء الله الكل تكونوا بخير وانتم تشاهدون vlog لهذا اليوم. طبعا هذا vlog صغير، مثل ما تشوفون هذا مجلس بيوم وفاة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. اليوم يلا طبعا منتجته وقلت خلي انزله. حبايبي، نزلت لكم اني مقتطفات من عنده. طبعا من بعد 5 سنوات اني موقفة مجلسي. طبعا خالة ترى كنت، والحمد لله والشكر الله وابو فضل العباس انطوني مرادي. كنت واقعة بشدة والله ابو فاضل طلعني من عندها، الحمد لله والشكر. فكنت خالة ترهن اكو شغلة ببالي، قلت اذا قضت ارجع مجالسي ان شاء الله. وطبعا سويت شي بسيط وقريت ببيتي. انا طبعا اقرا بالحسينية واعزم العالم والدنيا. هالسنة لا، قريت بس ببيتي، ما عزمت هالقد، عزمت خواتي وحبايبي وصديقاتي المقربات إلي فقط، لأن بيتي صغيروني الحمد لله والشكر. الله يعمره إن شاء الله ويعمر بيوتكم يا رب. فمثل ما تشوفون شي بسيط، سويت عشاء وخبز العباس وملبس، هل الله قاسمه، والحمد لله والشكر. ربي مثل ما نطاني مرادي ينطيكم مرادكم إن شاء الله يا رب. طبعا أني كنت واقعة بشدة، بس الله وأهل البيت طلعوني منها، الحبايب والقرايب كلها ابتعدت عني. يقول لك من توقع بشدة تعرف من عدوك من صديقك، وأني من وقعت بشدة عرفت الحبايب والقرايب، والحمد لله والشكر. درس هذا رب العالمين ما ينسى عبده، حاشا حاشا والله. الحمد لله والشكر. بشر ياخذ درس، هذا يسجل بالتاريخ ما ينسي إن شاء الله. ربي يخلي أولادكم ويعمر بيوتكم يا ربي. وكل من يشاهد هذا الفيديو أتمنى يتشقلنا اللايك، والما متابعنا أتمنى يتابعنا. وإن شاء الله أيام القادمة أنزل فيديوهات تستفادون من عندها إن شاء الله. مع السلامة حبايب قلبي، bye bye.